الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا أبو بكر الصديق. الصلاة والسلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك يا المرسلين.